السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معادنا مع الحلقة رقم 17 في سلسلة حلقات شرح شهادة المحاسب الإداري المعتمد CMA، آخر إصدار للمنهج. كنا وقفنا المرة اللي فاتت عند المخزون، والمخزون ليه طبيعة خاصة في كل الشركات، سواء كانت شركة تجارية أو شركة صناعية، ودي أهم الشركات اللي هي هتتعامل مع المخزون وهيكون المخزون عندها بند رئيسي. هنا بيقول لي inventory is the total of tangible personal property، يعني tangible ملموس، personal property ملكية خاصة أو شخصية. هيبقى ليه أشكال. أول حاجة held for sale in the ordinary course of business، يعني ليه بعض الخصائص، هيكون محتفظ به بغرض البيع في ظروف العمل الأساسية للبزنس. In the form of work in process to be completed and sold in the ordinary course of business، يعني هيكون يا إما finished يا إما هنا work in process. اللي فوق ده finished، خلاص ده متاح كده في المخازن للبيع. أما ده work in process، ده لسه جوه خطوط الإنتاج شغالين عليه عشان يبقى متاح للبيع، يبقى ending product finished product. To be used up currently in producing goods or services for sale، يعني إما بيستخدم في إنتاج الخدمات أو السلع اللي الشركة بتبيعها. طيب inventory does not include long-term assets subject to depreciation، يعني برضو ما تجيبليش long term assets اللي هي خاضعة للإهلاك وتقول دي inventory، لا دي ما تنفعش inventory. Inventories are generally classified as current assets in the financial statements، دايما هيتم تصنيفه current assets، وخدناها أو اتكلمنا عليها قبل كده في current assets. They are expected to be realized in cash or sold or consumed during the normal operating cycle of a business. طبعا ده مش في كل الصناعات، ولكن في المجمل أو في الغالبية العظمى منها هو بيكون عبارة عن يا إما تحول خلاص كاش اتباع، يا إما خلاص هيتحول لكاش في خلال الدورة الإنتاجية أو في خلال السنة المالية الخاصة بالشركة. Long-term assets either subject to depreciation or retired from regular use and held for sale are not classified as inventories. يعني حتى لو الاسيت دي خلاص بقت fully depreciated ومتاحة كده retired خلاص من الريجستر ومتاحة للبيع، مش هحطها inventory، برضه تفضل زي ما هي assets. The inventories of a retailer trading entity consists of goods purchased to be resold without substantial modification. يعني الشركات التجارية يا جماعة الانفنتوري عندها بيكون عبارة عن البضاعة التي قامت بشرائها وتعيد بيعها بدون ما تعمل عليها أي تعديلات جوهرية. The inventories of a manufacturer consists of، أما الانفنتوري الخاص بالمصنع بيتكون من goods to be consumed in production اللي هو materials raw materials اتكلمنا عليها في الثلاث النقط اللي فوق. goods in process of production اللي هي work in process ودي اللي هي تحت التصنيع. finished goods دي اللي تم الانتهاء من تصنيعها و available ان هي تتباع. The gross profit for the period is measured and presented in the income statement as the difference between the amount of sales and the amount of cost of goods sold. يعني الجروس بروفيت يا جماعه بتاع الشركات سواء كان ريتيلر او مانيفاكتشر بيبقى عباره عن الجروس سيلز ماينس بيبقى عباره عن السيلز، بيبقى نت سيلز ماينس الكوست اوف جودز سولد، تكلفه البضاعه المباعه، مبيعات ناقص تكلفه البضاعه المباعه. The calculation of cost of goods sold for a retailer and a manufacturer is discussed in Unit 1 in Study Unit 1 and Sub Unit 3. احنا كنا شرحنا جزء منها كده في Unit 1، تمام، ازاي تحسب الكوست اوف جودز سولد لما كنا خدنا الانكم ستيتمنت وخدنا الطرق اللي احنا بنحسب بيها الكوست اوف جودز سولد للريتيلر وللمانيفاكتشر، وهيتشرح برضه في Sub Unit 3
بعض الحاجات نبقى ناخدها لاحقا. Cost basis of inventory initial measurement القياس المبدئي أو cost احنا بنتكلم عن cost basis of inventory. طيب the cost of inventory includes all costs incurred in bringing the inventories to their existing location and ready to use condition. يبقى الكوست اوف انفنتوري بيتحسب ازاي؟ بيتحسب على اي حاجه بيتم صرفها على الانفنتوري لحد ما يبقى في مكانه الحالي وفي حالته الحاليه القابله للبيع او القابله للاستخدام. يبقى the cost of purchased inventory includes، يبقى هيندرج ايه؟ هيكون ايه موجود فيه؟ بالعقل كده اول حاجه هيكون the price paid for consideration given to acquire the inventory net of trade discounts rebates and their similar items. يبقى من الآخر الفلوس اللي أنا بدفعها عشان أستحوذ على البضاعة أو الانفنتوري دي، سواء بقى يعني متشفية كده من غير الديسكاونتس ولا المرتجعات ولا أي حاجة تانية ديفاكت، يعني الحاجات دي بتكون خارج القصة دي. طيب import duties and other unrecoverable taxes، اي ضرائب غير مسترده، يعني الفات في القانون المصري دي ضرائب مسترده فمش داخله في القصه بتاعت الانفنتوري مثلا. اما لو في اي ضرائب تانية غير مسترده دخلت على الانفنتوري اللي جاي لي ده، او اي جمارك او ضرائب فرضتها السلطات الجمركيه، دي تدخل ضمن تكلفه الانفنتوري. handling insurance freight in and other costs directly attributable to acquiring finished goods and materials and bringing them to their present location and condition, saleable or usable condition. يبقى أي تكاليف مناولة أو تأمين أو نقل أو أي تكاليف أخرى مباشرة تمت عشان استحوذ على البضاعة، سواء كانت finished goods أو raw materials أنا جايبها عشان استخدمها في الإنتاج، تمام، تضاف على تكلفة الانفنتوري، سواء كان أنا جايبه الرو ماتيريال اللي أنا هستخدمها أو finished goods أنا جايبها أبيعها saleable أو reusable. The following is the calculation of net purchases. ناخد كده حسبة على net purchases of inventory. The cost of manufactured inventories, work in process and finished goods includes the cost of direct materials and conversion costs. Conversion costs اللي هي consists of direct labor and manufacturing overheads. يبقى هنا purchases, return and allowances, purchase discounts, transportation in, net purchase. يبقى هنا عشان نشوف المشتريات انا عندي سعر البضاعه المبدئي اللي انا اشتريت بيه، في returns مرتجعات حاجات انا رجعتها، allowances مسموحات انا خدتها من المورد دي تخفض من تكلفه من سعر الشراء، purchase discounts اي discounts انا خدتها برضو هخفضها، transportation اي transportation انا تكبدته ده برضو داخل ضمن net purchases. هنا net purchases عباره عن output of الفورميلا دي. الانفنتوري accounting systems. الانفنتوري يا جماعه accounting systems في ايه؟ اول حاجه perpetual inventory system. perpetual نظام الجرد المستمر. perpetual inventory system updates inventory accounts after each purchase or sale. This system is generally more suitable for entities that sell relatively expensive and heterogeneous items and requires continuous monitoring of inventory and cost of goods sold accounts. يبقى البربيتوال ده انا بستخدمه لما اكون عندي بضاعة غالية جدا، تمام، والبضاعة دي ذو طبيعة خاصة، فانا عايز كل شوية ابديت المخزون مع كل ترانزاكشن تحصل، يعني زي مثلا الناس اللي بمصانع العربيات
ده مش هيقعد يستنى اخر السنه عشان يعمل انتري، لا هو بيعمل انتري مع كل صفقه بيع، كل حركه بيع على العربيات، لان العربيات بتبقى ثمنها غالي وعدد العربيات اللي بينتجها المصنع ما بيبقاش كبير جدا يعني. فبالتالي ده يناسبها. مثلا الناس اللي هم بيشتغلوا في الطيارات، اللي بيبيعوا طيارات مثلا ايرباص والحاجات دي، برضه بيستخدموا نفس الايه السيستم. هنا ده an example. automobile dealers are an example under this system. طيب purchase and other items related to inventory costing are charged directly to inventory. يبقى أي حاجة جاية على الانفنتوري بتتشرج أو بتتم تحميلها على الانفنتوري. Inventory and cost of goods sold are adjusted as sales occur. يبقى هنا مع لقطة البيع بنعمل adjust، نعمل الانتري الخاص بالانفنتوري والcost of goods sold. طيب an advantage. ايه الادفانتج يا جماعة من استخدام البربيتوال سيستم ده؟ The amount of inventory on hand and the cost of goods sold can be determined at any time. يعني في أي وقت كده باخد ميزان من السيستم بيديني رصيد فعلي لما هو موجود في المخازن، وبيديني فعلا cost of goods sold لآخر موقف للشركة. طيب يبقى دي الميزة اللي فيه. طيب ايه العيب بتاعه؟ A disadvantage of the perpetual inventory system is that the bookkeeping is more complex and expensive. في الحالة دي البوك كيبنج بيكون معقد شوية واكسبنسيف، غالي، لأن أنا بضطر يبقى عندي ناس كتير، يضطر يبقى عندي شغل أكتر علشان أسجل كل ترانزاكشن بتحصل في وقتها. طيب a perpetual system is more often used when individual inventory items are of high value because a perpetual system provides better internal control. يبقى يا جماعة هي حتة هنا برضو المفروض كانت تذكر من ضمن الادفانتجز ان البربيتوال سيستم ده بيديني كنترول عالي جدا. ليه كنترول عالي جدا؟ لان هو بيسجل كل ترانزاكشن بتحصل، اي لقطة بتحصل بتغير على الانفنتوري وبتغير رصيد الانفنتوري عندي، بيتم تسميعها على السيستم بتاعي او على البوك كيبنج بتاعي، فبالتالي بتظهر في دفاتري، فبالتالي بيبقى عندي موقف لحظي للانفنتوري وللكوست اوف جودز سولد. معنى كده ان انا بكنترول الدنيا بنسبه 100%، ودي المفروض تكون من ضمن الادفانتجز. الديس ادفانتجز احنا قلنا عشان اكسبنسيف ومور كومبلكس. طيب نروح بقى للبريودك انفنتوري سيستم، زي الجرد الدوري. طيب periodic inventory system, inventory and cost of goods sold are updated at specific intervals such as quarterly or annually based on the results of a physical count. يبقى هنا في النظام ده يا جماعة احنا بنابديت الانفنتوري والكوست اوف جودز سولد لقطة، ممكن كل 3 شهور، في شركات بتعملها كل 3 شهور، كل كوارتر، او كل نص سنة، او كل سنة. يبقى دي اللقطة اللي بيحصل فيها البريودك. بيحصل ايه؟ طيب بيحصل جرد للمخزون. طيب يبقى المخزون عندي الاوبننج مثلا كان كذا، نعمل له جرد نشوف هو بقى كام، والفرق نعمل بيه انترست. الفروقات اللي بتحصل بنعمل بيها انترست. طيب معنى كده ان ده نظام سهل. انا بعمل مثلا لو كوارترلي 4 مرات، اقصى حاجة بيكون 4 مرات في الايه في السنة. طيب لو سيمي انيولي مرتين، لو انيولي مرة واحدة في السنة. يبقى ده موضوع ايه؟ في البوك keeping is simpler under this system. Thus entities with relatively inexpensive and homogeneous items such as grain dealers that have no need to continuously monitor their inventory and cost of goods sold generally use this system. هو بيستخدم مع الحاجات قليلة الثمن وغير الايتمز اللي هي الاكسبنسيف واليونيك، لا هو بيستخدم مع الحاجات اللي هي الدارجه والاكثر شيوعا، زي مثلا الشركات اللي ممكن تكون بتشتغل في الستيشنري، الشركات اللي هي بتبيع الجروسريز مثلا، الحاجات دي. ده بيستخدم ايه؟ البريودك انفنتوري سيستم. طيب under this periodic system goods caught from supplier and other items related to inventory costs are tracked during the period in a separate temporary account purchases. معنى كده انا بيكون عندي حساب اسمه حساب مشتريات، هو اللي بتابع فيه
المشتريات اللي انا بشتريها من الموردين. The beginning inventory balance remains unchanged until the end of the period when the purchases account is closed. يبقى انا مقفل حساب المشتريات ده ابتدي ابديت الانفنتوري. Changes in inventory and cost of goods sold are recorded only at the end of the period based on the physical count. يبقى ده بيحصل امتى؟ لما بيحصل جرد بعمل تسجيل للانفنتوري، بعمل ابديت للانفنتوري وبسجل cost of goods sold. طيب هناخد كده example على البربيتوال والبريودك سيستم. example واحد بيشرح لي الاثنين بيتموا ازاي. هنا بيقول لي entities A's January 1 year 1 inventory consists of 1000 units with a cost of 5 per unit. عندي 1000 وحدة ب5 الوحدة $5. The following are entities AS year 2 transactions. April 1 يبقى ده اللي أنا بدأت بيه. April 1 sold 600 inventory units for 4,800 in cash. باع منهم 600 ب 4800 كاش. May 1 purchased 250 inventory units for 5 in each per unit. اشترى 250 وحدة ب$5. The year-end results of the physical count was 650 inventory units. The following are entities as journal entries under the perpetual and periodic system. اعمل لي بقى الجورنال انتريز periodic والايه perpetual system. طيب يبقى انا عندي البيجيننج، عندي السيلز، وعندي البيرتشيزز. طيب نروح بقى نطبق اللي احنا اخدناه. طيب البربيتوال سيستم هيعمل ايه؟ في البربيتوال هيسجل كل ترانزاكشن على حده. طيب يبقى في الترانزاكشن الاولى بتاعت دي خلاص اوريدي متسجله، اللي هو البيجيننج ده اوريدي موجود. طيب نروح بقى للترانزاكشن 1. هيروح يسجل ايه؟ يسجل اول حاجه السيلز، هو باع بكام؟ ب 4800. يبقى وايه ازاي؟ كاش. يبقى هيقول ديبت كاش ب 4800 وكريدت سيلز ب 4800. طيب في البربيتوال طالما بيثبت سيلز لازم يثبت قدامه كوست اوف جودز سولد. طيب هيعملها ازاي؟ هيقول والله ان في 600 وحده اتباعوا من انهي انفنتوري؟ من الانفنتوري ده اللي كانت تكلفه الوحده $5. يبقى هيقول 600 في $5 ب 3000. يبقى هيقول من ديبت الكوست اوف جودز سولد ب 3000 كريدت الانفنتوري ب 3000. هنا خفض الانفنتوري وثبت التكلفه. طيب ده كده الانتري الخاص بعمليه البيع دي، وده انتهى. نروح بقى لعمليه الشراء الثانيه اللي حصلت في مايو. اشترى 250 وحده ب5. معنى كده ان الانفنتوري هيزيد عنده ب5. اشتراها ازاي؟ كاش. معنى كده ان الكاش هيقل بمقدار الشراء. فيبقى عندي ديبت الانفنتوري بكام؟ ب 1250. يبقى هنا ديبت الانفنتوري ب 1250 وكريدت الكاش ب 1250. ده البربيتوال باختصار. طب هنا عملنا كام انتري؟ 1 2 3 entries. After the physical count on December 31, no journal entry is needed because the physical count equals the amount of inventory on the books. يبقى هنا حتى لو عملنا physical count يوم 31/12 عشان بس نشيك على مدى صحة البيانات الموجودة في القوائم المالية، احنا هنا هنلاقي نفس القصة. هيبقى فاضل عندي 650 وحدة. يبقى عندي beginning كان $5000 اللي هم 1000 وحدة، اشتريت عليهم ب 1250 وبعت ب 3250 كله من داخل اسف واندنج عندي 3250. يبقى انا بعت ب 3000 وهو ده اللي انا كنت عامل بيه الانترست. فدي كده بمنتهى الاختصار والسلاسه. نروح بقى للبريودك. البريودك ده بقى الدوري اللي هو الناس الرايقه. طيب البريودك ده بيعمل ايه؟ بيروح عند الترانزاكشن بتاعت السيلز يسجلها، بس ما يسجلش قدامها تكلفه. ليه؟ لان التكلفه هتتسجل مع الير اند مثلا. يبقى هنا هيقول كاش ب 4800 سيلز ب 4800 زيه زي البيربيتوال. بس الفرق هنا ان مفيش الانتري بتاع الكوست اوف جودز سولد، ده مش موجود دلوقتي. طيب يروح عند الشراء برضه هيسجله زي ما هو، مفيش اي اختلاف. البيرتشيزز ديبت وكريدت. بس هنا بقى الاختلاف الوحيد، هنا مش هيسجل انفنتوري. يعني احنا كنا سجلنا انفنتوري في البريودك في البربيتوال. في البريودك لا، احنا بنسجل في حساب اسمه مشتريات. ديبت البيرتشيزز، كريدت الكاش. طيب كويس قوي جدا. طيب
نيجي بقى لليير اند. عملنا فيزيكال كاونت. الفيزيكال كاونت في اليير اند قال لي ان في 650 وحده، اللي هي 1000 زائد 1000 ناقص 600 زائد 250 يطلع 650 وحده. بكام يا عم الوحده؟ $5 الواحده. يبقى انا عندي انفنتوري بكام؟ انفنتوري ب 3250، ده اللي هثبته. كوست اوف جودز سولد هيبقى بكام؟ ب 3000. طب جت منين ال 3000 دي؟ نسيبها دلوقتي. يعني هنا الكوست اوف جودز سولد هنسيبها فاضيه، دي اعتبر ان مفيش رقم هنا. طيب نروح رايحين للانفنتوري. يبقى انا عندي هنا 3250، ده الانفنتوري اللي موجود دلوقتي اللي هو اليير اند. طيب نروح نحط الانفنتوري البيجيننج. طيب جبناه منين البيجيننج ده؟ اللي هو قايل لي عليه اصلا 1000 في 5 ب 5000، ادي 5000 في كريدت. نحط البيرتشيزز. اشتريت بكام يا جماعه الانفنتوري؟ اشتريت ب 1250، احطها برضو في الكريدت. يبقى كاني عندي البيجيننج بقول زائد البيرتشيزز، يبقى هنا 6250. حلو الكلام. طيب انفنتوري اللي في اليير اند عندي كام؟ 3250 اللي انا لقيته فعليا. 3250 ناقص ال 6250 هيبقى عندي 3000. 3000 دي ايه يا جماعه؟ اللي هي الكوست اوف جودز سولد. ودي الفرق باختصار ما بين البربيتوال والبريودك. في حد يقول لي ده ايه البربيتوال؟ ده اسهل كتير يا عم، انا هعمل الانتريز ومش محتاج ان انا اخر السنه اخش في الهيدك ده. في حد تاني يقول لي البريودك ده اسهل كتير جدا، ده انا مش هقعد اعمل انتريز كوست اوف جود سولد. لا، هو انا مره واحده هعمل الانتري ده اخر السنه وخلاص. ده ليه مميزاته وشرحناها، وده ليه مميزاته وشرحناها، والعيوب برضو شرحناها للاثنين، وده بيناسب مين وده بيناسب مين، واختار انت الانسب بالنسبه لك. ودي كده نهايه حلقتنا النهارده. ان شاء الله نبدا المره الجايه بالانفنتوري بيريود اند فيزيكال كاونت، ودي هتكون الحلقه الجايه ان شاء الله. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم. يا ريت لو تشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. انشر الفيديو عشان تعم الفائده على الجميع. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.